مدرس رسم صناعي لواحد من أهم نجوم الأدوار الجريئة والصعبة من منطقة شعبية بتاع مشاكل وردود أفعاله وملامحه يتخاف منها. وبالرغم من موهبته الفنية إلا إن قلة علاقاته في الوسط خلت أعماله قليلة. هيفاء وهبي كلمة السر في حياته، وبيشوفها أجمل فنانات الشرق الأوسط، ومن إبراهيم الأبيض والجزيرة في السينما لذات وعيسى الوزان في الدراما. أسرار حكاية النجم باسم سمرة، واللي قصة نجاحه بدأت بأدوار هامشية، وساعتها ما كانش يمتلك أي مقومات إنه يكون بطل سينمائي غير موهبته في التمثيل، واللي أهلته إنه يوصل بعد أكتر من 20 سنة من بدايته الصغيرة للوقوف على السجادة الحمراء. استغل فرصة بسيطة اتقدمت له في فيلم قصير للمخرج يوسف شاهين واسمه القاهرة منورة بأهلها، وكان ساعتها باسم سمرة مدرس رسم صناعي في مدرسة ثانوية، وكانت حياته بسيطة جدا قبل ما يبدأ مشواره التمثيلي. وفي كتير من المقابلات بيتكلم عن حياته الصعبة وإنه فخور بكل مرحلة مر بيها. باسم اتجوز في بداية مشواره وخلف بنتين هند وفرح، وعلشان كده مراته ملهاش أي ظهور على السوشيال ميديا أو الإعلام، وبيقول لبناته مش هجوزكوا وهتقعدوا معايا. اختاروا بعد كده المخرج يسري نصر الله علشان يشارك في فيلم مرسيدس مع يسرى وفطين عبد الوهاب سنة 93، وبدأ بعدها ياخد أدوار بسيطة لحد ما حقق شهرة واسعة بعد دوره الجريء في فيلم عمارة يعقوبيان سنة 2006، واللي جسد فيه شخصية جندي أمن مركزي. باسم عمل كتير من الأدوار المميزة في أفلام تانية زي إبراهيم الأبيض وعمر حرب والجزيرة. باسم ممثل شاطر، لكن علاقته بالوسط الفني مش قد كده، ودايما في مشاكل بسبب تصريحاته غير المحسوبة، زي كلامه عن نيللي كريم في أهم مسلسل نجحوا فيه مع بعض، مسلسل ذات، واللي قال في حوار تلفزيوني إن نيللي كريم كانت لسه في البدايات واستفادت مني ومن انتصار. ده غير إنه قال عليها نيللي كانت داخلة فاكرة إننا من عالم آخر، ما كانتش مصدقة إن في كده، ووقت التصوير كانت بتبقى قاعدة مش عارفة تقول كلمتين على بعض. وهجومه على أحمد السقا اللي نجحوا مع بعض في إبراهيم الأبيض والجزيرة، لما اتهموا إنه حذف أصعب وأحسن مشاهده من فيلم إبراهيم الأبيض مع المخرج مروان حامد، وقال أنا أشطر من أحمد السقا بكتير، هو في حتة وأنا في حتة تانية. شالوا دوري في فيلم إبراهيم الأبيض علشان وجودي كان هيعمل قلق، ومش عارف أحمد السقا قلقان من وجودي في الفيلم ليه. ولما سألته قال لنا مش مسؤول، وسألت المخرج قال لي الجرافيك ما ظبطش. ومسكتش باسم سمرة عند كده وبس، ده اتكلم عن فيلم الجزيرة وقال أنا مندهش من اللي حصل معايا في فيلم الجزيرة، قتلوني وخرجت من الجزء التاني. وفي فيلم إبراهيم الأبيض أديت معاه مشهد صعب جدا وفوجئت إنها اتحذفت، ورفضت أحضر العرض الخاص للفيلم. باسم خلافاته ما وقفتش عند زمايله والعاملين في القطاع الفني زي السقا ورحاب الجمل والفنان محمد رمضان، لا ده دخل من فترة في أزمة مع رئيس هيئة الترفيه السعودي تركي آل شيخ، لكنه اعتذر وتصالح مع أغلبهم. قول لنا رأيك، هل أسلوب باسم وخلافاته مع زمايله هم السبب في عدم وجوده في أعمال كتير وانتشارها زي غيره من الممثلين؟